كولومبيا ما عندهمش شي حاجة مستحيلة. هنا كيجربوا واش البيكالا غادا تدوز، ما غاداش تدوز. ولكن شوف دابا عشير، شوف مزيان، ركز مع هاد اللعيبة هادي. داز هو والبيكالا وبالعرض البطيء. كولومبيا ما كاينش المستحيل. like، commentaire، follow باش يبدا يوصلك الجديد. هي في الاول غتقول مستحيل، ولكن شوف شنو غادي يدير. راه ما يمكنش شي حاجة عمرك شتيها في الحياة ديالك، ما يمكنش اصاحبي. شوف الخيال العلمي، شوف بنادم فين واصل اصاحبي. تبارك الله خير، الله يبارك عشير. انا بعدا انا اول مرة غنشوف هاد الشيء انا، ولكن راه باش توصل لهاد ال niveau راه شنو خاصك اصاحبي. بلا ما ينزل لي بنادم في les commentaires يقول لك لا هادشي راه ساهل وكدا، ما ساهلش اصاحبي. شوف شوف شوف، ما يمكنش اصاحبي باش تشد التوازن اصاحبي. راه كلشي عليه اللي لتحت واللي الفوق خصو يمركز مع داكشي ديالو. اما التحتاني والتحتاني هو كلشي. تضرب لا ياماها الى موطور خرجات عشير الاخر اخي. ترى واخا تبيع الكلوات ديالك بجوج ما غتشريش. ها تفرجوا ومتع عينيك اخي، خضر عويناتك عشير، ما كيطيحش، تلقى غادي اخي. بالنسبة للدراري ديال ال cabrage وداك الشيء واعر اصاحبي، كابري بيه ما يطيحش. واخا انت مكابري تبغي طيح هو ما يخليكش طيح، ما يمكنش. شوف اصاحبي le moteur كي داير، وتتحققوا وتتقادوا على البصمة ديالك ووجهك، وتيبقى تابعك نتايا، فهمتي؟ تيبقى تابعك، كنتي غادي تيتبعك، كنتي هابط كنتي راجع كيرجع معاك وكذا، وكلشي تيديرو معاك. ما تنساش الا وصلتي حتى لهنايا وعجبك المحتوى like، commentaire و follow باش يبدا يوصلك الجديد. كان معك صلاح، تهلا.